إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. من بعد ما كملنا لا بارتي 1 ديال جينيراليتي سور لي فونكسيون، غنقدم لكم هذا ليكزارسيس هذا غير كنصيحة. أول حاجة غادي دير قبل ما تبدا هاد ليكزارسيس هو دير طيلة على الكور، دير واحد نصف ورقة، ماشي تا ورقة، نصف ورقة كتب فيها ريزومي كاع هادوك لي بروبريتي المهمين، كتبهم عاد بدا قول بسم الله. دونك هذا غتطلع باش ماشي انا كنجاوب ونرجع نقول اشنو هي القاعده، نمشي نقلب في الدفتر، ما كندير والو ديك الساعه. ندير ريزومي ديالي. الكره كنا قدمنا كل باراغراف بليكزارسيس ديالها ولا بلابليكاسيون ديالها. الوغ دابا انت الا ترجع ما ترجعش للكور، كترجع غير لهذوك المسائل ديال لي بروبريتي، ما ترجعش للتمارين تا هما. دونك بسرعه واحد 10 دقائق كتب العلاقات ولا 5 دقائق كتب العلاقات وبدا. Bref, est une fonction numérique impair. داكشي علاش قلت لكم هانتو دابا بانت ليا لا فونكسيون امبير. دونك اون فوا كتبان ليا لا فونكسيون امبير في راسي كنقول اشنو هي. دونك اوتوماتيكمون راس عندي اش كيقول لي لا سيميتريك بارابور او، وكيقول لي لا كورب ديالها، وكيقول لي بان اف دو موا اكس ايت ايغال موا اف دو اكس. دونك نيشان العقل اوتوماتيكمون كيعطيني هاد دي بروبريتي ديال لا فونكسيون امبير ديفيني سور لانترفال موان 4 4. دونك بطبيعه الحال موان 4 4 elle est symétrique par rapport à ماذا à 0. دونك علاش؟ حيت قلنا لا فونكسيون امبير elle est symétrique par rapport à moins 4. خص ضروري الدومين ديفينيسيون يكون سيميتريك باش تكون عندنا لا كونديسيون الاول اللي هو كيلكو سوا اكس او لا بور تو اكس ابارتونون اي موان اكس هو كينتمي لانترفال اي. دونك هذا الانترفال هذا tel que f de x est égal à 2x au carré moins 5x pour tout x de i est égal à 0, 4. Donc هاد لا فونكسيون هادي إلا قلنا الدومين دو ديفينيسيون ديالها راه هو r، ولكن هما قالوا لي سيدي خدم عليها غير على الانترفال 0 4. دونك هاد 0 4 اللي هو i اش كيمثل ليا؟ كيمثل ليا النصف ديال الانترفال هذا عندي من موان 4 جوسكا 4. دونك هذا إلا قسمناه على 0 غنقسموه باش بالزيرو. دونك 0 4 هو الانترفال اي. دونك لا سيميتريك ديالو غيكون هو موان 4 0 اللي هو اي بريم. دونك هنا قريت معاك لي دوني كيف ما خصهم يتقراو، الملاحظات اللي كنشوف انا في هاد لي دوني اللي عطاوني. دابا نبدا بسم الله. لا كيسيون 1 montrer que f de x est égal à pour tout x appartenant à i. دونك سوا نمشي من f de x ونمشي هنا ندير لا فاكتوريزاسيون، ولا نجي من هادي ونجي ل f de x وندير الديفلوبمون. والسهله عندي هي انني ديما ندير الديفلوبمون هنا. لا فاكتوريزاسيون راه حتى هي سهله، ندير لا فاكتوريزاسيون ب 2 ونخلق ماذا نزيد وننقص باش نلقى هاد المتطابقه هذا، اولا ندير يعني نشد هادي وندير لها النشر بحال. دونك الطريقه اللي بانت لك مسلكاك ديرها. انا غنمشي من الطريقه اللي كلشي بامكانه انه يلاحظها. الطريقه السريه انني غنمشي في الديفلوبمون، يعني نمشي من في هذا لو سونس هذا من هنا لهادي. وكون اكيد ان اي كيسيون عطاك مونطري كو، يعني غيروا لينا لا فورم ديال اف دي اكس، عطاونا شي شكل فيريفي كو لا مونطري كو، عطاونا فورم جديده ديال اف دي اكس، كون اكيد بان غتخدم بها في لا كيسيون سويفون. نمشيو على بركه الله. دونك لا كيسيون 1 ا. دونك غنمشي من هنا ل ما نكتبش اف دي اكس. دونك سوا بعدا سوا اكس ابارتونون ا اي لانترفال اي، وغنمشي ناخد 2 facteur ديال x moins 5 sur 4 à la puissance 2 moins 25 sur 8. Donc est égal. L'identité numéro 2, donc 2 facteur بشوية بشوية. Donc x à la puissance 2 moins 2 fois x fois 5 sur 4. Donc 2 غتمشي مع 4 غتبقى ليا 5 sur 2 x plus. Donc 5 à la puissance 2 غتعطيني 25 sur ماذا؟ sur 4 à la puissance 2 اللي غتعطيني شحال؟ 16 moins 25 sur 8. donc est égal. donc هنا غندير الديفلوبمون، غتعطيني 2 x à la puissance 2 moins هاد 2 غتمشي مع 2 غتبقى ليا 5x plus 2 مع 16 غتبقى ليا 25 sur 8 moins 25 sur 8. On remarque que
هاد 25 moins sur 8 moins 25 sur 8 غتعطينا 0. Donc est égal 2x à la puissance 2 moins 5x. Donc est égal la fonction f de. La question B, étudier les variations de f sur chacun des deux intervalles. Donc عطاونا l'intervalle I1 عطاوني l'intervalle I2. إلا شفنا هاد l'intervalle من 0 حتى ل 4. دونك من 0 حتى ل 4 هنا قسموه لينا مناش، يعني هاد الانترفال اي عاودو زادو قسموه لينا بهاد لا فالور ديال 5 sur 4. دونك من 0 jusqu'à 5 sur 4 ومن 5 sur 4 jusqu'à ماذا jusqu'à 4. دونك لي فارياسيون غنخدمو بهاد لا فورميل الجديده ديال اف دو اكس بعدا، يعني ماشي هادي اللي عطاو. يلا عطاوني لا كيسيون 1 بيتيت ا بيتيت بي بيتيت سي. دونك هاد لي كيسيون هادو راه ليي مع بعضياتهم. دونك باش نوصل للطابلو دو فارياسيون خصني لي فارياسيون دو لا فونكسيون اف اللي غنديرو في الطابلو. دونك باش سهلوا علينا زعما هنا ندرس لي فارياسيون دو لا فونكسيون اف عطاوني واحد لا فورميل جديده ديالاش ديال اف دو اكس. دونك شنو هما لي بروبريتي اللي شفناهم باش نعرف لي فارياسيون ديال لا فونكسيون اف؟ هذاك الشيء قلت لكم ضروري انكم ترجعوا للكور. قلنا لا بروبريتي الاولى سوا x inférieur égal à y. دونك عندنا دو كا. الا لقيت f de x inférieur égal f de y ولا لقيت f de x، يعني هنا بقى عندي نفس الرمز supérieur égal هنا الرمز تقلب. دونك الا قلنا بقى عندي نفس الرمز لا فونكسيون كرواسون ولا تقلب الرمز لا فونكسيون ديكرواسون. ولا كنمشي نحسب ماذا طو دو فارياسيون. طو اش قلنا هو f de x moins f de y. هذا اللي كنستعملوه بزاف x moins y. دونك عندنا 3 كا. دونك الا كان عندي تي بوزيتيف كنقول كرواسونت، الا كان تي نيجاتيف كنقول ديكرواسونت، الا كان تي ايغال زيرو كنقول كونستانت. لا فونكسيون باراليل ا لاكس دي زابسيس اللي هو او اكس. غنمشي نخدم انا بطبيعه الحال اكس خصو يكون ديفيرون دو ايغريك باش ما يعطينا الزيرو في التحت. غنمشي نخدم انا بهاد الطو دو فارياسيون. هنا نجي لا كيسيون بي. دونك غناخد الانترفال الاولاني ولا غنخدم سور اي. سور اي عاد من نجي ندير ديك الساعه ملي نبغي ندير لونكادرومون غنخدم على الانترفال اي 1 ونخدم على الانترفال اي 2. دونك اش غادي نقول هنا سوا اكس ايغريك appartenant I en général tel que x différent de y. Donc taux de variation t est égal f de x moins f de y sur x moins y. Donc هنا كتاخد f de x1 f de x2 ولا f de a f ل b اللي يعجبك. المهم كنتم غادي العمليه الحسابيه حتى الاخر منطقه لي فاريابل اللي خديتي منهم هما باش تخدم. شنو تعطينا هذه؟ دونك x moins y الفوق f de x هي 2 facteur x moins 5 sur 4 à la puissance 2 moins 25 sur 8 moins وغندير f de y. f de y اش تعطينا؟ هي 2 facteur de y. On remplace x par y, donc y moins 5 sur 4 à la puissance 2 moins 25 sur ماذا؟ sur 8. Donc sur x moins y est égal. Donc x moins y, on supprime les parenthèses. Donc غتولي عندي 2 facteur de x moins 5 sur 4 à la puissance 2 moins 25 sur 8 moins 2 y moins 5 sur 4 à la puissance 2 moins مع المواد تعطينا plus 25 sur 8. Donc moins 25 sur 8 مع moins 25 sur 8 غيبقى عندي. قلنا ضروري خصها تمشي ليا هاد x moins y. ضروري خصني نلقى واحد x moins y الفوق اللي غادي نحيدها مع هادي. دونك غتعطينا 2 facteur x moins 5 sur 4 à la puissance 2. هادي مشات مع هادي تبقى لي هنا moins 2 facteur de y moins 5 sur 4 à la puissance 2. Donc sur ماذا؟ x moins y.
on factorise par 2 غتعطينا هي 2 فاكتور هاد x moins 5 sur 4 à la puissance 2 شنو غادا تعطيني؟ غتعطيني هي x moins 5 sur 4 à la puissance 2 moins y moins 5 sur 4 à la puissance 2 donc sur x moins y. Donc هذه à la puissance 2 l'identité numéro 3 هذه هي à la puissance 2 هذا هو هذا à la puissance 2 moins b à la puissance 2. Donc l'identité numéro 3 donc est égale a au carré moins b à la puissance 2 d'atteindre a moins b facteur ديال a plus b. نمشي notre page. Donc est égal 2 x moins y 2 facteur ديال اش x moins 5 sur 4 هذه a moins b اللي هي x y plus 5 sur 4 facteur ديال a moins b. Donc a هو x moins 5 sur 4 plus b اللي هو y moins 5 sur 4. دونك اشنو درت هنا؟ نرجع معكم هنا كانت عندي a à la puissance 2 moins b à la puissance 2 دونك اش عطاتني a اش قلنا لا بروبريتي a au carré moins b au carré اش كتعطيك؟ كتعطيني هي a moins b فاكتور ديال a plus b. هو هذا دونك في الاولى تعطيني موان هذا ناقص هذا يعني x moins 5 sur 4 موان هذا هو a moins b اللي هو y والموان مع الموان اش تعطينا plus 5 sur 4. دونك هذه a moins b a plus b اش تعطينا؟ هذا زائد هذا دونك x moins 5 sur 4 plus y moins 5 sur 4. دونك هنا راه يمشي ليا هاد x هاد 5 sur 4 مع 5 sur 4 تبقى ليا x moins y وهنا غتبقى ليا x بلس y وغنجمع هذا مع هذا غيعطيني x بلس y moins 5 sur 2. الا جمعت 5 على 4 مع 5 على 4 تعطينا 5 على 2 هي اللي غادي نمشي ندير هنا. دونك عندنا هي هذه غنمشي نكمل. دونك إيتيغال كنظن الامور راه واضحه x moins y دونك هاد دو غيبقى على برا هذا غنحسبو x moins هذا مشى ليا مع هذا دونك غتبقى ليا x moins y وهذا هو اللي كنقلب عليه قلنا هاد x moins y خصها تمشي فاكتور ديال اش هنا x plus y ها هو moins 5 sur 4 moins 5 sur 4 هي moins 5 sur 2 دونك غتمشي لنا x moins y مع x moins y غتبقى ليا هي 2 facteur de x plus y moins 5 sur 2. Donc أنا لقيت دابا التي هذا هو التي sur ماذا l'intervalle i en général l'intervalle i اللي هو 0 4. دابا غنمشي نخدم على i1 وغنخدم على i2 ناخذ هذا الريزلطه هذه وغنمشي نبدا ندير لونكادرومون على 0.5 sur 4 وندير لونكادرومون على 5 sur 4 4. Donc on passe on a t شنو لقينا t هي 2 فاكتور ديال x plus y moins 5 sur 2. دونك هادشي اللي لقينا. غنمشي دابا ناخذ هاد نخدم على هاد الانترفال هذا i1 اش غادي نقول سوا x y appartenant à l'intervalle 0 5 sur 4. دونك اش غيعطينا هنا الا كان x كينتمي لهاد الانترفال 0 5 sur 4 c'est-à-dire x entre 0 et 5 sur 4 et y entre 0 et 5 sur 4. دونك اشنو غادي ندير انا هنا اش عندي x plus y دونك غندير لا صوم ديالهم غتولي عندي x plus y
0 plus 0, 0. 5 sur 4 plus 5 sur 4, هذا عطينا 5 sur 2. Donc, moins, غنقص كلشي غنقص منه 5 sur 2. Donc, moins 5 sur 2, x plus y moins 5 sur 2. 5 sur 2 moins 5 sur 2, c'est 0. Donc, t, في هذا لو كا هذا هو t. Donc, pour tout t, x, y appartenant à l'intervalle 0, 5 sur 4, t inférieur égal 0. Alors, f est décroissante sur l'intervalle 0, 5 sur 4. Donc, on passe la deuxième intervalle I2. شنو قلنا t كيساوي لنا 2 facteur ديال x plus y moins 5 sur 2. Donc, soit x, y appartenant à l'intervalle I2 اللي هو 5 sur 4, 4. C'est-à-dire que x entre ماذا 5 sur 4 et 4. Et y, la même chose, entre ماذا 5 sur 4 et 4. Donc, la somme x plus y. Donc, 4 plus 4, ça fait 8. 5 sur 4 plus 5 sur 4, il y a 5 sur 2. Donc, x plus y, نقص moins 5 sur 2. Donc, moins 5 sur 2 entre ماذا. Donc, هنا moins 5 sur 2 عطينا 0. 8 moins 5 sur 2. 8 fois 2 عطينا 16. Moins 5, donc عطينا 11 sur 2. Donc, en multipliant par 2, donc 2 facteur de x plus y moins 5 sur 2 entre 0 et 11. Donc, هذه هي t. Donc, t supérieur égal à 0 pour tout x appartenant x, y appartenant à I2. Donc, f est croissante sur ماذا sur l'intervalle I2. دونك هنا هاد دو هادي راه بوزيتيف، يعني نقدر غير من هاد لو كا هادي من هاد لو كا هادي نجي هنا، علاش؟ لان هادي بوزيتيف، الا ضربناها في جوج غتعطينا بوزيتيف بحال في لو كا اللي فاتت. راه هنا نسيت ما درتهاش هاد دو هادي. دونك الا كان هذا بوزيتيف نيجاتيف، دونك الا غادي نضيف لكم هنا هي دونك دو سي لا ميم شوز x plus y moins 5 sur 2. هادي فوا 0 غتبقى نيجاتيف، هادي فوا 2 دونك غتبقى عندي moins 5. دونك هاد تي هذا اي توجور نيجاتيف كار 2 est positif. دونك نمشيو لا كيسيون سي. دونك لا كيسيون سي هنا x كما قلنا، هنا لا فونكسيون f، وهنا كنديرو الدومين دو ديفينيسيون اللي هو قال لي طابلو دو فارياسيون دو f sur ماذا moins 4 4. alors هنا moins 4 هنا 4. دونك لي فارياسيون اللي لقينا حنا لقينا 0 jusqu'à ماذا 5 sur 4. دونك اشنو لقينا في هاد الانترفال هذا 0 jusqu'à 5 sur 4؟ لقينا لا فونكسيون ديكرواسون. الوغ كنجي هنا ندير لا فونكسيون ديكرواسون، نخلي واحد ليسباس هنا فين نكتب ليماج نقاد نيشان مع 5 sur 4. وهنا لا فونكسيون كيفاش لقيناها كرواسون، وكنخلي كذلك ليسباس فين نكتب ليماج ديال 4. الوغ ليماج دو 0 ما عنديش، غنمشي نكالكولي ليماج دو 0. دونك ضروري خصني نحسبها. كيفاش كنمشي نحسبها؟ كنحسب اف دو 0 est égal فين ما عندي x غنبلاصيه باش بزيرو هنا. دونك 2 fois 0 0 moins 5 fois 0 دونك غيعطينا 0. دونك كنجي نكتبو هنا l'image de 0 0. l'image de 5 sur 4 donc f de 5
sur 4 est égal. Donc هاد 5 sur 4 سوا تحسبه هنا سوا نحسبه هنا. علاش غنحسبه هنا؟ حيت هاد 5 sur 4 moins 5 sur 4 عطينا 0. donc 0 fois 2 c'est 0. غيبقى ليا شحال؟ moins 25 sur ماذا؟ sur 8. إلا مشيتي حسبتي رومبلاسيتي x هنا x هنا رومبلاسيتي ب 5 sur 4 غتعطيك في الاخر moins 25 sur 8. donc غنكتبها هنا moins 25 sur ماذا؟ sur 8. donc f لي 4 غادي ما نحسبهاش هنا، غادي نحسبها هنا f لي 4. دونك انت بغيت تحسبها هنا حسبها عاون بالكالكولاتريس ديالك ولقى النتيجه، ولا سير بشويه بالكالكول حتى تلقى النتيجه. انا اللي كيبان لي بان الا حسبت هنا غتكون سهله. علاش؟ دونك اف لي 4 انت غتشوف. دونك 4 على بويسونس 2 غتعطينا 16 فوا 2 غتعطينا 32 موان 5 فوا 4 غتعطينا 20. دونك إتيغال 12. ونجي نكتبها هنا. دونك هنا غندخل في توحيد المقام الى اخره. دونك صداع الراس حيت هذه استعملتها في 5 sur 4. علاش؟ 5 sur 4 moins 5 sur 4 غتعطينا 0. دونك 0 على بويسونس 2 0 فوا 2 دونك 0 غتبقى ليا moins 25 sur 8. دونك كملت هاد لابارتي هادي من 0 جوسكا ماذا؟ جوسكا 4. ولكن هما اش قالوا لي؟ قالوا لي سيدي حنا راه ما بغيناش من 0 جوسكا 4، حنا بغينا من moins 4 جوسكا 4. دونك من moins 4 جوسكا 4 هاد لابارتي هادي كيفاش غادي نلقى لها لي فارياسيون ديالها؟ كاين اللي غيمشي يعاود يدير نفس الخدمه اللي درنا، يعني يمشي ياخذ هاد الانترفال هذا ويدير لونكادرومون على هاد الانترفال تاخذ 0. دونك هنا كنوظف هاد لا كونديسيون ديال لا فونكسيون امبير. اش قلنا؟ لا فونكسيون امبير الي سيميتريك بارابور ا او. كيفاش كتكون بعدا لا كور ديالها؟ كما قلت لكم كيفاش كنحفظوا لا ديفينيسيون. لا كور ديالها كيكون داير بحال هكا. دونك الي سيميتريك بارابور ا او، يعني الا كانت هنا بهاد لا فورم هادي كرواسونت سيميتريك بارابور ا او، يعني غتكون هنا بهاد الشكل. ولا فونكسيون بير اش قلنا؟ كتكون سيميتريك بارابور ا او يغري. دونك هاد لا فونكسيون امبير. دونك الا كانت هنا كرواسونت في هاد لو كا هادي، ها هي هنا كانت كرواسونت، كيفاش كتكون على الانترفال اي؟ الا كانت على الانترفال اي كرواسونت، الانترفال الاخر كيفاش غتكون؟ حتى هي كرواسونت، كيكون عندها ميم مونوتوني سور ماذا؟ سور اي بريم، يعني اي والانترفال سيميتريك ديالو. دونك نفس القضيه اللي غنستعمل هنا. وقلنا الا كانت عندي لا فونكسيون بير، كيفاش دير لا كور ديالها؟ دير بحال هكا لا فونكسيون بير. الا كان دير هنا كيكون بهذا الشكل هذا. دونك كيكون سيميتريك بارابور على لاكس ديزوردوني لي او ايغري. دونك الا كانت هنا كرواسونت كتكون في الجهه الاخرى كيفاش؟ ديما كيكونوا الكونترير. لا فونكسيون بير ديما ميم مونوتوني سور ماذا؟ سور اي اي الانترفال سيميتري ديالو. هو اللي غادي نطبق انا هنا. غادي نجي اش غادي نقول؟ الانترفال دونك 0 4. دونك هاد 5 sur 4 لا سيميتريك ديالها هي موان 5 sur 4. الامور بسيطه. دونك على هاد الانترفال 0 5 sur 4 شنو لا سيميتريك ديال هذا؟ راه هو هذا 0 5 sur 4. المماثل ديال هاد الانترفال هذا هو هذا. دونك الا كانت هنا ديكرواسون اش قلنا؟ كيفاش كتكون لا فونكسيون؟ ديما لو ميم مونوتوني. دونك الا كانت هنا كرواسونت كتبقى كرواسونت. الا كانت ديكرواسونت في هاد السونس هذا مثلا، الا كانت في هاد الجهه هادي راه كتبقى في هاد الجهه هادي. الا نقول لك كانت ديكرواسونت كتبقى ديكرواسونت. دونك 0 5 sur 4 décroissant. donc la fonction impair donc غتبقى هنا décroissante. تبع معايا. دونك وهنا moins 4 jusqu'à moins 5 sur 4 كيفاش دايره لا فونكسيون؟ كي هنا 5 sur 4 jusqu'à 4 croissant. دونك لا سيميتريك ديال هذا الانترفال هذا هو هذا. الوغ هنا غتكون كذلك لا فونكسيون كيفاش دايره؟ croissant. وحيت هنا هذه ديكرواسونت مع ديكرواسونت دونك كنجمعهم بجوج في واحد الفلاش. دونك بجوجهم غادي نجمع حيت ديكرواسونت مع ديكرواسونت. دونك ليماج دو زيرو هي زيرو وحتى هنا غتكون زيرو. دونك كنجمعهم في واحد الفلاش وحده. كيفاش كنديرها بحال هكا. دونك لاحظ معايا اش غادي ندير. ديكرواسونت دونك غتعطيني الا كتبت لك الجواب نيشان غتقول منين جاب هادشي. دونك غيكون داير بهاد لا فورم هادي. دونك ديكرواسون كنجمع هاد الخانات بجوج جوسكا هاد لا فورم هادي. دونك ليماج ديال زيرو شحال هي؟ كندير لها واحد ليسباس ديالها هنا وكنكتبها. شحال ليماج ديال زيرو
شتيها. دونك ليماج دو زيرو كنكتب هاد لا فالور ها هي، لا فالور ليماج دو زيرو سي زيرو، وكتجي فوق الفلاش. دونك موان 5 سور 4 حتى هي نمشي نحسب لها ليماج ديالها. دونك كنظن هاد لابارتي واضحه. دونك الا كانت كون كانت عندي مثلا ديكروسونت ما نقربش لها، حيت هي ديكروسونت ليماج دو زيرو هي نفسها سواء في هاد لابارتي ولا في هاد لابارتي بحال هكا الي كونتيني اون زيرو زيرو. دونك متلاقيين في هاد لو بوين هادي كندير هاد لابارتي هادي. كون كان عندي دو بار لا، كون كان عندي هاديك دو بار لا، كيما درنا في لي زينيكواسيون. الوغ ليماج دو موان 4 غتعطينا موان 12، وليماج ديال هادي غتعطينا 25 sur 8. علاش؟ لان اف دو موان اكس est égal شنو هي لا فونكسيون؟ قلنا امبير. دونك غنخدم هاد لا ديفينيسيون ما نحسب والو هنا. اف دو موان اكس اش غتعطيني موان اف دو اكس. دونك 4. دونك اف دو موان 4 اش غتعطيني موان اف دو اكس. دونك موان 12 هنا ما نحسب والو. وهادي اف لي 5 sur 4. دونك اف دو موان 5 sur 4 غتعطيني ماذا؟ الموان غتمشي هنا غتعطيني 25 sur ماذا؟ sur 4. دونك انا ساليت طابلو دو فارياسيون ديال هاد لا فونكسيون. اف sur ماذا؟ sur l'intervalle موان 4 او نيتيليزون دائما لا فونكسيون بير و امبير. دونك هنا لي كونديسيون ديال ليكزيرسيس ضروري نتحكم فيهم. هذيك القراءه الاولى اللي درت لكم ديال لي دوني عاد بديت كنخدم، راه مهم. راه شحال من واحد كيجي يدير لا كيسيون كيقول اف دي اكس ها هي لا كيسيون. كون اكيد بان النصف ديال لي زيليف اللي غيشوفوا هاد ليكزيرسيس المره الاولى ويبغيو يخدموا عليه ما غيقراوش ما غيديوهاش في لا فونكسيون امبير ولا لا فونكسيون بير. ديريكت غيجي يقول اف دي اكس ايكال وغيبدا خدام. ولكن ملي غيوصل هنا غيبدا يبان ليه المشاكل. علاش؟ ديما نقرا لي دوني مزيان ونعرف شنو المعنى ديالهم، ونعرف شنو هما الاضافات اللي زادوا لينا، ونعرف لي ديفينيسيون ديالهم كاملين نديرهم في البال. عاد انا غادي خدام باش كنحل جميع المشاكل اللي كنتلاقاهم في الطريق. montrer que f admet un minimum sur i que l'on déterminera. donc le minimum ساهل القضيه. اش قلنا؟ لو ماكسيموم في كنقرا لو ماكسيموم ديال هاد لا فونكسيون هادي sur l'intervalle مثلا موان 4 لو ماكسيموم هو 25 sur 4 و 12. ولكن شكون الكبر فيهم هادو؟ هو 12. دونك لو ماكسيموم اللي عندنا هنا اف لي 4 est égal à 12 ولو مينيموم اش غيكون؟ هو موان 12. Donc d'après le tableau de variation de f, on a pour tout x appartenant à l'intervalle i et هو moins 4 f de x égale moins 12 est égal moins 12 هي f de moins 4. دونك خديت هاد لا فالور هادي كما قلت، خديت هاد لا فالور هادي حيت هادي انفيريور ا moins 25 sur 8 اللي هي قلنا تقريبا هي moins 3,1. دونك moins 3,1. دونك هاد لا فالور هادي moins 12 il est inférieur égal moins 3,1. donc f de moins 4 est égal à moins 12 et le minimum de f sur l'intervalle i اللي هو moins 4. Monsieur la question 3, donnez l'expression de la fonction f de x en fonction de x pour tout x de i' est égal à moins 4, 0. Donc on remarque que l'intervalle i اللي هو ديال لا فونكسيون f راه هو moins 4. هاد لا فونكسيون او هاد الاكسبرسيون اللي كانوا عطاوني هنا ديال اف دو اكس راه غير على الانترفال 0,4. دونك غير على النصف ديالو، على هاد الجهه 0,4 على هاد الجهه. دونك موان 4 0 غنمشيو نحدو ليكسبرسيون ديال اش ديال اف دو اكس. غنستعملو هاد لي دوني اللي عندنا هنا. شنو عندي انا؟ عندي اف ايت اون فونكسيون نيميريك امبير. دونك لا كيسيون 3 هادي اللي غا يمكن نلقى باش نلقى لا سيميتريك بارابور ا 0. Donc, la définition de la fonction impériale dit soit x appartenant à i prime, alors donc moins x appartenant à i. Donc, la symétrique par rapport à 0. Je me dis
اف دو اكس، عندي انا اف دو موان اكس شنو كتساوي لي؟ كتساوي موان اف دو اكس. شنو بغينا حنا؟ بغينا حنا اف دو اكس، هادي بغيت انا اف دو اكس، التعبير ديال اف دو اكس. دونك اشنو غتعطيني هادي؟ الوغ اف دو اكس، دونك غنحيد هاد الموا هادي، غنضرب هنا في الموا هنا في الموا، اش غتولي عندي؟ غتولي عندي موا اف دو موا اكس. وفين ما عندي اكس هنا ديال هاد اف دو اكس غنبلاصيها باش بموا اكس، غتولي عندي تيغال موا، هو هذا بقى على برا هاد اي ناقص هادي اف دو موا اكس. اش غتعطيني هنا؟ بحال غندير لا باريتي ديال فونكسيون، دونك غتعطيني 2 موان اكس على بويسونس 2 موان 5 فوا مدى فوا موان اكس. فين ما عندي اكس رومبلاسيتها باش بموان اكس، دونك تيغال 2 موان، دونك غتبقى عندي 2 موان اكس على بويسونس 2 اكس او كاري موان مع الموان تعطينا بلس 5 اكس، دونك تيغال موان 2x à la puissance 2 moins 5x. دونك سواء نخدم بهاد ليكسبرسيون ديال اف دو اكس ولا نخدم حتى بهاد ليكسبرسيون هادي، ولكن كنفضل انني نشوف دائما اللي كتسلكني، ديما اللي كتبان ليا بسيطه نشتغل بها. دونك الامور بسيطه، كنظن بان هذه هي اف دو اكس. دونك النتيجه واضحه، اف دو اكس تيغال ليكسبرسيون الثانيه ديال اف دو اكس سور الانترفال مدى sur l'intervalle I' اللي هو moins 4 0. Montrer que f admet un maximum sur مدى sur I'. دونك على هاد I' هذا شنو هو I'؟ هو هاد ليسباس هذا مناش من زيرو، دونك غناخد هنا، دونك هذاك الشيء خليت لكم هنا الطابلو، دونك من زيرو جوسكا مدى او من موان 4 جوسكا مدى زيرو، هذا هو الانترفال I'. قال لك اسيدي montrer que f admet un maximum sur مدى sur I'. دونك حيت تكون قال لي sur I واش غيكون لو ماكسيموم هنا؟ غيكون هو 12. برافو عليك، حيت 12 راه اكبر من 25 على 4، هذه راه حسبناها. دونك 25 على 8 هذه ماشي على 4، دونك 25 على 8. دونك هنا هاد لو نومبر هذا راه اكبر من 25 على 8. 25 على 8 تعطينا، قلنا هذه موان 3.1، دونك هذه تعطيني تقريبا 3 العكس ديالها فاصله 1. دونك بالنسبه لهاد لا فالور هادي 12، دونك هذا هو لو اف لي 4 est égal à 12 et le maximum de la fonction f، ولكن sur l'intervalle مدى موان 4 4. هما لا قالوا لي غير sur مدى موان 4 0. دونك نفس الجواب اللي غادي ندير هنا. d'après le tableau de variation de f on a pour choose x appartenant à I' اللي هو moins 4 0 f de x le maximum donc inférieur égal شنو le maximum sur l'intervalle moins 4 0 وهاد la valeur اللي هي 25 sur 8 اللي هي f هي l'image ديال moins 5 sur 4. donc f de moins 5 sur 4 est égal 25 sur 8 et le maximum de f sur مدى sur I'. وانتهى هذا ليكزرسيس. كنتمنى انني نكون شرحت ووصلت هذا التمرين هذا بطريقه بسيطه اللي يقدر يفهمها كلشي، اللي ضعيف ولا متوسط ولا مزيان. وما تبخلوش علينا بالملاحظات ديالكم، حيت بالملاحظات ديالكم باش نقدروا نحسنوا هذا المنتوج ونستمروا في هذا الخير هذا. ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو قادم بحول الله.